السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحاولوا نطرقوا الموضوع ديال لي زيتيك اللي هما لي زيتا دانفورماسيون كومبليمونتير اللي هما تيمشيو مع لو بيلون. دونك سي لو كومبليمون ديال زيتا سانتيز. دونك نحاولوا نديروا واحد لو كا براتيك وبعجاله. دونك من بعد ما تنكونوا خدمنا في الدوسي ديالنا، دوزنا لا سيجي، درنا لا فيريفيكاسيون ديال لا بالونس ديالنا، حسبنا لامبو ايتو، دونك عملنا كاع لي زانفورماسيون. دونك فوالا هو لو بيلون عندنا واجد. و نورمالمون هنا لو بيلون سي جوست لاكتيف و لو باسيف. دونك هنا في لي زيتا سانتيز نعمرو لي زوطخ زانفورماسيون. دونك اول حاجه تنجيو هنايا فريمون. دونك عندنا لي جورنو ديالنا، سيبوزون نخدمو على لو ميم اكزرسيس. دونك هما لي جورنو عندنا، سيبوزون ديجا دي لي زيكريتور كونطابل اي تو. دونك درنا لا فيريفيكاسيون ديال لا بالونس. دونك تندوزو لو تريتمون ديالنا. دونك ومن بعد هنا ما تيكونش خلاف بالنسبه لي زوطخ لوجيسيال، حيت لي زيتا سانتيز تيكونوا موحدين في المغرب. دونك خدم باي لوجيسيال بغيتي، مي لي زيتيك le bilan, le passif, le bilan, l'actif passif, CPC, détail CPC, état de sol gestion, tableau de financement. Donc les éthiques كاملين دونك يكونوا موحدين دونك بحال دونك ما كاينش مشكل. دونك اول حاجه غنبداو من بين on va choisir d'abord le normal. دونك كاين الموديل نورمال سامبليفي، نحاولوا نخدموا على لو موديل سامبليفي سي سامبل. دونك من بينهم هاد لي زيتيك عندنا لا كوفرتور ديال لو بيلون. دونك سي سامبل تيكونوا فيها كاع لي زانفورماسيون كي كونسيرن هاد لا سوسيتي هادو، من لا تاكس بروفيسيونيل، ليدونتيفيكاسيون فيسكال، نيميرو ديال ريجستر كوميرس اي لي سيور. دونك هذا ماشي مشكل. بالنسبه لنا اللوجيسيال تيسمح لك بالنسبه للناس اللي تيبغيو يخرجوا الديكلاراسيون ديال لا تاكس بروفيسيونيل اللي هي لا ديكلاراسيون دي زيليمون امبوزابل. دونك سي ميو يعملوا تاع لي زانفورماسيون هنا يشوازير يسوي انيسيال موديفيكاتيف باش يخرجها ديريكتومون من اللوجيسيال على حساب لي زاكيزيسيون اللي هما اسيجيتي لهاد لا ديكلاراسيون ديال لي زيليمون امبوزابل، وديجا هما كان ديجا انسكري عنده في لو بيلون ديالو. من بعد لو بيلون لاكتيف الباسيف راه تيطلع اوتوماتيكمون ديريكتومون من لا بالونس. Le CPC plutôt table numéro 3 c'est le passage du résultat comptable au résultat fiscal. Donc هنا تيكون فيه le calcul ديال l'impôt. Pardon, donc هنا تيخرج لنا اوتوماتيكمون لو بينيفيس او لا البيرت اللي عندنا في ليكزارسيس. تنزيدو عليهم لي ريانتيغراسيون، ستادير لي شارج اللي هما سون با ديديكتيبل واللي ديجا هو دوزناهم في لا كلاس 6 نيفو د لا كونتابيليتي، مي هنا ما خصناش ندوزوهم. دونك تندير لهم لا ريانتيغراسيون. هنا وفيهم دو فيهم اللي هما لي كورون نون كورون. حتى ثاني حاجه عندنا لي ديكسيون فيسكال. دونك الحوايج اللي هما دايزين او نيفو د لا كلاس 7 مع لي برودوي ونورمالمون هما ما خصهمش يخضعوا للضريبه. على مثال باغ اكزومبل واحد لا سوسيتي عندها اون اوتر فيليال ديالها ولا هذا اللي دار دي ديفيدوند، دار ديستريبيسيون دي ديفيدوند، دونك جا حقها من هذوك لي ديفيدوند. هنا دونك لي ديفيدوند اللي جاوها راه لي نت، حيت ديجا لا سوسيتي قبل ما دير لا ديستريبيسيون ديجا خلصت عليهم لا روتين على السورس. دونك بور ايفيتي هذيك لا دوبل امبوزيسيون دونك تندير لهم لا ديديكسيون. دونك هذا هو اللي كيكون في الطابلو 3. Donc on passe. Donc là, ce sont des informations à remplir au niveau de la déclaration de résultat fiscal. Là, tu as le chiffre d'affaires plus les produits financiers plus les subventions, le montant global fois le taux de la cotisation minimale. Là, bien sûr, le cumul de l'impôt sur la société à l'hsab les rapports les rapports déficitaires antérieurs ou là les imputations ديالهم. وبالنسبه لهنايا نحطوا لي مونطون ديال هذاك لي زاكونت ديجا فيرسي avec la référence ديالهم. مي maintenant ما بقاش هادشي حيت ولات لا ديكلاراسيون دونك يا با دو ريفيرونس. دونك اوتوماتيكمون فاش كتخلصهم او نيفو د لا دي جي ار تطلع عندك لا ريفيرونس. من بعد تندوزو للطابلو دي زيموبيليزاسيون اي فينونسيير. دونك طابلو نيميرو 4. دونك هنا طابلو نيميرو 4 en relation avec l'actif immobilisé. دونك هاد لي زانفورماسيون اغلبيتهم تطلعوا اوتوماتيك وخصهم يكونوا conforme le bilan. Détail CPC مع ديال les charges les produits automatiquement là تيجي من la balance. donc n'a rien changé. donc هنا الكريدي باي. donc الكريدي باي بالنسبه اللي عندهم ليزينغ دونك ضروري خصهم يعمروا هذا لو طابلو. دونك فيه لا بروميير échéance اللي خداو فيه الكونترا اللي كانت فيه لا بروميير تريت au niveau de la voiture de leasing, la durée ديال le contrat, la valeur estimée ديال البيان, la durée théorique d'amortissement, on a le cumul, le montant des redevances ou les redevances restant à payer. Donc انا واش قل من عام واش كثر من عام. دونك هاد لي زانفورماسيون تعملوا على حساب الكونترا ديال ليزينغ.
هنا طابلو d'amortissement دونك اللي ميكست، وهنا تيجي من لودوطاسيون automatiquement تيجيك من لودوطاسيون اي اشاك فوا دونك تحط دير لا بريباراسيون بور اكtualiser هذوك لي زانفورماسيون تالا ما طلعوش ليك ولا دونك ولا كيك شوز ا موديفيا راه تموديفيا و تاجوتي لي شوز دونك اللي ميكست كاين شي حوايج تقدر تزيدهم شي حوايج تيجيو اوتوماتيك. هنا الطابلو ديال لي بروفيزيون سي لا ميم شوز دونك الا عندك دي بروفيزيون دوطاسيون اللي درتي او لا درتي اون ريبريز دونك الفو enregistrer donc il tellement طلعت ليك automatiquement il faut la saisir ou la de la préparation pour l'actualiser. On a le tableau ديال le plus value ou moins value donc en relation avec la session donc il a تبعت شي حاجه راه donc c'est تكون عندنا واش plus value ولا moins value donc ما كاينه هذاك aucune transaction au niveau de la session donc la بلوتي اللي تطلع avec mention اليوم. هنا من بعد نيميرو 10 عندنا الطابلو ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون دونك بالنسبه لاون سوسيتي اللي ديجا عندها دي زاكسيون في نوتر سوسيتي دونك هنا كنكتبوا السمي ديال ديك الشركه اللي هي اللي تيان لي بارتيسيباسيون ديالها تما ولي سيكتور داكتيفيتي اش كدير ديك الشركه شحال لو كابيتال ديالها وشحال البورسونتاج ديال هاد لا سوسيتي ديالنا اللي كتمثل لو كابيتال ديال لوط بارتي دونك الا كانت 100% دونك تكون فيليال ديالها او اللي يقدر تكون مثلا 15% 20% على حسب لي بار اللي عندها في ديك لا سوسيتي دونك واش هي غير اسوسي مينوريتير او لا ماجوريتير. دونك هنا البري داكيزيسيون global ديال دوك التيتر او لا فالور كونطابل نت ديال ديك لا سوسيتي دونك هنا جوست سي ان بتي ريزومي لهذاك لو بيلون ديال لا سوسيتي وبيان سور هاد لي زانفورماسيون تيكون عندك حيت هما قبل ما تيدير لاسومبلي جينيرال ديالهم il peut communiquer بيان سور هادوك لي دوكيمون كونطابل ديالهم ومنهم غتخدم. دونك من بعد عندنا لا تاكس ديتاي ديال لا تاكس ديال لا فالور اجوتي دونك هنا بالنسبه لا فالور اجوتي دونك هنا تيكون عندك اوتوماتيكمون تيطلعوا وهنا يكوريسبون بالنسبه للديبي ديكزارسيس هنا سي لو سولد انيسيال هنا سي لو سولد فينال هنا لي زوبيراسيون اللي داروا او نيفو ديال لا فاكتوراسيون بالنسبه للتي في فاكتوري وهنا او نيفو ديال لي ديكلاراسيون دو تي في وبالنسبه لي ريكيبيراسيون كذلك دونك هذا تنعمرو مي الا كان عندنا بيان سور دي ريغولاريزاسيون او لا ديزافوا خصنا نكتبوهم هنايا باش يخرج لنا هاد لو طابلو اكزاكت اي كونفورم هذوك لي زيكريتور اللي عندنا. حاجه مره اخرى تنكليكيو على كونترولي دونك لو سيستيم او لوجيسيال انه لو كاع لي لوجيسيال حاليا تيطوفوا على هاد لي فورمولا فونكسيون اللي تيسهلوا عليك انه يديتيكتيو لك لو بروبليم كاين مي انت ديجا كتكون عارف لا تي في ديالك درتي لها واحد لاناليز باش تعرف ديجا اشنو فيها. من بعد تنساليو لا تي في دونك شفار دونك تبقى لنا لي زيتا دو ريبارتيسيون دو كابيتال دونك هاد ليطا دو ريبارتيسيون دو كابيتال بيان سور مادام عندنا لو كابيتال في لو باسيف ديال لو بيلون سيبوزون 10 مليون درهم هنا خصنا كنعرفوا شكون هاد 10 مليون اش من واحد فيهاش دونك لي بيرسون اللي هما اسوسي دونك افيك لي بار ديالهم دونك الا كان صار الاسوسي اونيك دونك سون بيرسون كان صار افيك بليزيور اسوسي دونك على كل واحد كندير لي استيمي ديالو المونطون شحال عنده في لو كابيتال دونك التوتال اللي غنلقاو هنايا سوا كونفورم لهذاك لو مونطون اللي عندنا في بليتو في هذا في لاكتيف ديال لو بيلون ديالنا. دونك وهي الحاجه اللي هي مهمه ان هاد لي زانفورماسيون خصكم لا كونكوردونس دونك نفس المعلومات اللي كيكون عندك هنايا في لو ديتاي دو تاتر جوست ولا كونفورم مع دوك لي زانفورماسيون اللي عندك او نيفو ديال السي بي سي او لا لاكتيف الباسيف ديال لو بيلون دونك راه الا كاين دي زانفورماسيون اللي ماشي هما هادوك سون با كونفورم راه او نيفو ديال لا مونيت لا كونفيرماسيون ديال لا مونيت او نيفو في الاكس ام ال راه هذاك لو فيشي سخا بلوكي توجور لو سيستيم il vérifie la concordance ما يمكنش عندك الكابيتال 1 مليون وتجي انت تعطي التقسيم ديالو غير في جو سي با انا في 100000 ولا خاصك شي حاجه دونك هنا مانيش دوز ليك دونك نخليكم في هذا حتى لهنايا حتى ليطا نيميرو 12 وان شاء الله الفيديو المقبل اللي هو لا سويت نحاولوا نكملوا ونبداو ان شاء الله من هذا ليطا دا فيكساسيون دو ريزولتا ونشوفوا لي زيطا اخرين ان شاء الله دونك حتى معادنا حتى الفيديو القادم ان شاء الله.